شلون ظروف؟ بارد لكن انا صعب والله معلش شوفوا فين؟ ليش انت خلاص سعي يعني؟ انت هسه اني رحت سعي صفا مروه بعدين خلاص जल्दी आके खाएंगे समय था तो कितना दी थी आप जल्दी आ जल्दी भेज देना वहाँ जल्दी Oh, yeah. أشهد أن محمدا رسول الله جلدي आओ जल्दी أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة
حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Oh iya di dalam. Oh iya. Oh iya. Sudah tutup Pak. Kami depan pintu sini kok. Masalahnya di mana kamu? Kami. Kan pakai bahasa kampung kami itu. Berarti mereka masih menunggu. بيدفع لك ضريبه او مقابل الكفاءه مقابل النقابه مثل ان شاء الله ان شاء الله. لا تعكس طريق اخوانك المسلمين يا حاج. Gimana keraya? 이 분홍색 했나? انت حجي هيا حجي.